الله صلى على محمد وأول محمد واسمع دعاي إذا دعوتك واسمع نداي إذا ناديتك وأقبل علي إذا ناجيتك فقد غربت إليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا إليك راجيا لما لديك ثواب وتعلم ما في نفسي وتخبر حاجتي وتعرف ضميري ولا يخفى عليك أمر من قلبي ومثوا وما أريد أن أبدأ بي من منطقي وتفوه بي من طلبتي وأرجوه لعاقبتي وقد جرت مقادرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيتي وبيدك ألا بيد غيرك زيادتي ونقصي ونفعي وضري إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني إلهي أعوذ بك من غضبك وحلولي صخصك إلهي إن كنت غير مستأهر لرحمتك فأنت أدل أن تجود علي بفضلي سعتك إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك وقد أغلها حسن توكلي عليك فكنت ما أنت أغلوه وتغمتني بعفوك ضجوا إلى الله ففي الرواية إن الله لا يستجيب دعاء بظهر قلب ساه توجه إلى الله بقلوب خالصة وبنيات خالصة إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك وإن كان قد دناء جنيه ولم يدني منك عمليه فقد جعلت الإقرار بالذنب إليك وسيلتي إلهي قد جعت على نفسي فالنظر لغار إلهي قد جعت على نفسي فالنظر لغار فلقى الويل إن لم تغثر لغا إلهي لم يزل ذرك علي أيام حياتي فلا تقطع برك عني في مماتي إلهي إلهي كيف أعيس من حسن نظرك لي بعد مماتي وأنت لم تولني إلا الجميل في حياتي إلهي تول من أمري مع أنت أكله وعد علي بفضليك على أمثنب قد غره جبله إلهي قد سترت علي ذنوبا في الدنيا وأنا أحوج إلا سترغى علي منك في الأخرى إذ لم تظهر غالي أحد من عبادك من عبادك الصالحين فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس النشهار إلهي جودك بسط أمني وعفوك أفضل من عملي إلهي فسرني بلقائك يوم تقضي فيك بين عبادك إلهي اعتذاري إلى ذلك اعتذار من لم يستغل عن قبول عذره فاقبال عذره فاقبال عذره يا أكرم من اعتذر إليه المسيئون إلهي لا ترد حاجتي ولا تخيم طمعي ولا تقطع منك رجعي وأملي إلهي لو أردت هواني لم تهدري إلهي ما أظنك تردني في حاجته قد أفنيت عمري في طلب غامينك إلهي فلك الحمد أبدا أبدا دائما سرمدا يزيد ولا يبيد كما تحب وترضى إلهي إن أخذتني بجرمي أخذتك بغفوك وإن أخذتني بذنوبي أخذتك بمغفرتك وإن أدخلت للنار أعلمت أغلظ أني أحبك إلهي إن كان صغر في جنب طاعتك عملي فقد كبر في جنب رجائك أملي إلهي كيف أنقلب من عندك بالخيبة محرومة وقد كان حسن ظني بجودك أن تقلبني بالنجاة وارحومة إلهي وقد أفنيت عمري في شرة السنوعات وأبليت شبابي في سكرة التباه إلهي فلم نستيقظ أيام اقتراري بك واركوني إلى سبيلي سخطك إلهي وأنا عبدك وابن عبدك قائم بين يديك متوسر بكرمك إليك إلهي أنا عبد أتنصن إليك إلهي وأنا عبد أتنصن إليك مما كنت أعودك به من قلة استحيائي من نظرك وأطلب العفو منك إذ العفو نعت لكرميك إلهي لم يكن لي حول فأنتقل به منك فأنتقل به عن معصيتك إلا في وقت عيقبتني لمحبتك وكما أردت أن أكون كنت فشكرتك بإدخالي في كرمك ولتطهير قلبي من أوساخ الغفلة عنك إلهي انظر إليك ظلم أن أديته فأجابك واستعملته بمعونتك فأطاعك يا قريبا لا يبغد عن المغتر به ويا جواد أن لا يبخن عن من رجى ثوابا إلهي قبلي قلبا يدنيك منك شوقه ولسانا يرفع إليك صدقه ونظرا يقرب ذو منك حقه إلهي إن من تعرف بك غير مجهول ومن لاذ بك غير مخذول ومن أقبلت علي غير مملوك إلهي إن من انتقج بك لمستنير وإن من اعتصم بك لمستجير وقد ننت بك يا إلهي فلا تخيم ظني من رحمتك ولا تحجبني عن رأفتك إلهي يقمني في أجل ولايتك مقام من رجى الزيادة من محبتك إلهي وألهمني ولغا بذكرك إلا ذكرك وهمتي في روح نجاح أسمائك ومحل قدسك إلهي بك عليك إلا ألحقتني بمحل أهل طاعتك والمثوى الصالح من مرضاتك فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لغا نفعا إلهي أنا عبدك الطعيف الوثنين ومبلوكك الوليين فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك فلا تجعلني ممن صرفت عنه وجهك وحجبه سهوه من مفوك إلهي هب لي كمالا للقطاع إليك وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرق إليك حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتصل إلى معدن العظماء وتصير أرواحنا معلقة بعزي قدسك إلهي وجعلني ممن ناديته فاجاباك ولاحظته فصعبا لجلالك فناجيته سرا وعمل لك جغرا إلهي لم أسلط على حسن ظني قنوط الأياس ولن قطع رجائي من جميل كرمك إلهي إن كانت الخطايا قد أسقطتني لديك فاصبح عني بحسن توكلي عليك إلهي إن حطتني الذنوب من وكارم لطفك فقد نبهني اليقين إلى كرم عطفك إلهي إن أنامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك فقد نبهني المعرفة بكرم آلائك إلهي إن دعاني إلى النار عظيم عقابك فقد نبهني معرفة بك